اليوم راح احاول اعيش يوم كامل بهاي ال10 شيكل في مدينة الخليل. ال10 شيكل يعني 3 دولار و33 سنت. بس السؤال، ممكن تزبط ولا لا؟ يلا نبلش بالتحدي. راح نروح في بسكليت كهرباء. ليش؟ لانه التوصيل غالي، فاحنا معنا 10 شيكل، ما بدنا نروح 4 شيكل منهم للتوصيل، فراح ننزل في البسكليت الكهرباء، اوفر وافضل. وقفنا شوي نسوي بريكات البسكليت عشان ما نجيبش ام ولا العيد. ركبنا فحمات ب 70 شيكل، هدول ما لهم في التحدي. فيت البسكليت ويلا نبلش بالتحدي. انا هلا في باب الزاويه، جاي على بالي اكل شاورما. يلا نروح ناكل شاورما من عند شاورما اكرم. شايفين اللي وراي هذا بالضبط؟ هذا مقص قوات الاحتلال وراه مباشره. اذا بقرب لغاز بيودوني في خبر كينا. ما شاء الله كميه الطلب عنده رهيبه. الأمانة إنها بتجنن، مش مجاملة. هيك تغدينا، ضايل نتحلى وضايل نشرب إشي بارد. ما بيعرف هاي منطقة باب الزاوية. شفت لفوق كرابيش حلبي، خلينا نروح نتحلى كرابيش حلبي اليوم. وهي أحلى كرابيش حلبي. هلا اكتبوا لنا في التعليقات عندكم انتم شو بتسموا هذا الحلو. مبدئيا منيح. هلا هيك احنا تغدينا وتحلينا، ضايل نشرب اشي بارد. تكلفة الشاورما 5 شيكل، تكلفة الحلو 1 شيكل، يعني ضايل معنا 4 شيكل. شفتوا وين ربطنا البسكليت؟ طبعا بنشربش اشي بارد الا من عين صارة، وخصوصا 20. وهيك بكون تغديت وتحليت وشربت اشي بارد في ال10 شيكل، ومش بس هيك، زاد كمان مصاري. وهيك يلا نروح. ولك طفت البسكليت يا معود. عشان طفت البسكليت بدك تقعد تجر فيها يا معلم، وبعد ما تجر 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 يا معلم راح توصل الدار. واليوم عنا فعالية حلوة ومميزة، تعال نروح مع بعض. صحيح، ونسيت اخبركم انه هاي الفعالية مش من ضمن الفيديو عشان تعرفوا اني مزبطكم. على طول جاهزين من هون. هون شو بصير؟ رح نعمل لكم سحر. اما شو سحر؟ اشي بجنن. هون هون على واحد، اثنين، على طول. جاهز؟ جاهز؟ لا لا، ومش تفكروا انه بس هون خلصنا، شوف المقطع اللي بعده. هذا اللي بعده مصور بالطول. ليش يا ابو حميد؟ والله ما انا عارف، مشوها الدنيا حر. في شيء؟ كريم رجع لي ورا. قال قلت لكم بدها تطلع لكم من هذا الصندوق 3 جوائز، كم جائزة؟ إذا ما طلعوش جوائز شو بدنا نقول لهم؟ جاهزين؟ يلا اتقوا الله، اطلع أول جائزة، اطلع. شيء. طب خلينا نساعد، نلف على اليمين، يمين، واحد، اثنين، ثلاثة. عرفت الحديث. عطوله. وهيك بقضي لهون بكون نهاية هذا الفيديو. إن شاء الله تكونوا استمتعتم في هذا الفيديو البسيط الخفيف اللطيف الظريف، والسلام عليكم.